بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وتحنن وترحم منك ومن ملائكتك ومنا على من أزال عن الصراط المستقيم موانعه وعوائقه ببينات من ربه، وأوضح طرق الهداية بكشف مكائد الشيطان وشر الأنفس وفتن الدجال بوحي من ربه، ما دامت أوامرك نافذة تزيل ببركته عن معادنا ومعاشنا موانعه، وتوسع في إيصال الخير إلينا بأسبابه وعلله سبله، وتحفظ ديننا ودنيانا من الشر كله، وعلى آله وأصحابه ومتبعيه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأمته والمرسلين وأممهم والملائكة وعلينا جميعا يا رب العالمين.